نحث الشباب على تقوى الله وعلى حفظ شبابهم في طاعة الله، ليكونوا من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ومنهم شاب نشأ في عبادة الله، فيحافظوا على شبابهم في طاعة الله وأداء الصلوات مع الجماعة والمحافظة عليها والتخلق بالأخلاق الطيبة. وعليهم أن يتجنبوا الأفكار الخبيثة والنظر في الشاشات التي تبث الشر، والنظر في الإنترنت أو في التويترات التي فيها الشرور، تجنبوها. وكذلك يتجنبوا صحبة الأشرار وصحبة الفسقة، يحافظوا على أنفسهم ليكونوا إن شاء الله من الشباب الصالحين. نعم.